تنسى. الزنقة تنسى c'est tout le plaisir artistique. C'est une pièce de théâtre فرنساوية, le clan des divorcés de Ali الفردار. عملنا الادابتاسيون نتاعها, ترجمها السي يوسف البحري, وعملت ريكريتور مع نادي ابو ستة وسوس المعالج. عملنا ريزيدونس ديكريتور في الحمامات بوندون 2 موا, وعاودنا كتبناها بالديالكت نتاعنا وبالشيخه نتاعنا. تعبنا برشا بيان سور, مش باش نحكيو على تعب. ليدي كانت عند دانيس منتصر اللي هو لو برودكتور, سي يلي البرود, على خاطر بون زاد ماهيش فكرتنا سانسيرمون. سي فما لا سيري اكزيست تتعدى في كوميدي شين كوميدي فرنساويه, اللي هما لي 3 بيرسوناج نتاع البييس عاملين سيري. احنا حبينا نسرقوا بصراحه, حبينا ناخذوا نفس الحلقه ونعملوها بالتونسي. سيتي با بوسيبل, سيتي با بوسيبل. لو بروبليم تاع المطلقه الفرنساويه ماهمش المشاكل تاع المطلقه التونسيه. دونك قلنا علاش كسروا فلوس بعضنا, نكتبوا. Et bon, j'ai commencé l'écriture. Ça c'est très important. J'ai commencé l'écriture, femme à pression, ما نجمتش نكمل. Et là, دخلت فاطمة بنور في البروجي, et elle a pris en charge l'écriture du scénario. على خاطر تعرفني أنا مليح artistiquement, خدمنا مع بعضنا, وتعرف سوسن مليح. Par contre, Monet, elle a facilité la tâche على الآخر, على خاطر ما تعرفهاش, وكتبت quand même Monet. C'était pas évident على خاطر pour jouer المسدكة en même temps blonde la plus belle والمضروبة في روحها ومترجقة في مخها. C'était pas évident pour un acteur باش ياخذ هذوما الكل في درجين. صدقني في درجين. Elle est brillante. Monet نسيري ممثلة واعرة. حبينا نعيشوا لو كوتيديان. خاطر سيغتان مومون ننساو اللي هما مطلقين. غير في 3 نساء في برطمان فهمني عاملين جو. مرة تجيهم حكاية متاع ورقة الضوء, مرة يقص عليهم الماء, مرة الشارع يدخل لهم, فهمت. وعندنا دي زونتري نتاع دي زانفيتي معناها. اي جي انسيستي بيرسونيلمون باش ما يكون حتى ممثل اخر في لي زانفيتي, مش على حاجة, اما باش نعطيو الفرصة لناس اخرين. فما ناس تحب تمثل, يلزمها تولي ماشين, يلزمها تولي اندستري تمثيل. علاش 4 من الناس يدوروا في فرد حاجه معناها. ترى اليوم في رول هذا, عام الجاي ترى في رول اخر, عام الجاي ترى نموتوا هكاك. احنا باش نموتوا باش تقعد فيها غد. يلزم تدخل عباد اخرين وتعطيهم فرصه, وتو تشوفوا الريزولتا نتاع ناس عمرها ما مثلت. تو تشوفوا كاستينغ سبيسيال, كاستينغ معناها صحيح على الاخر, بوان دو فيزيك, فورماسيون تاع سواتي من زمان, كوتشينغ صحيح برشا, ديريكسيون داكتور زاد فاطمه بالنور. معناها والريزولتا تو تشوفوها. مي جو سوي سور اللي يتفرج باش يشيخ, على خاطر حاجه سهله, نخدموا في حاجه سهله وكوتيديان. ونعرف اللي برشا نساء يتفرجوا, برشا رجال, وسيتواسيون الوقت هذاك نتاع الناس قاعده تتعشى وتشوف في فتره وكل شيء. معناها لو بلو فاسيل بوسيبل, وديجاج حلوين برشا, ما همش هكا وي هذاك اكيد. مي جو دو مو فازات حلوه وخدمه حسيب. كل حلقه والتيماتيك نتاعها. ومثلا الحلقه هذه جا ولد اخت خيره من باريس. غدوه ما ثماش ولد اخت خير, غدوه حكايه اخرى. غدوه عندنا سردوك باش نذبحوه, ويقطع السردوك من البركون ويرمي روحه, وكارثه حسيل. ومن بعد يجيبوا عمار, وسوفي تقول له تيان يا خيره سردوك يشبه سردوك اللي جابوا عمار, يشبه سردوكك, شريتوه من فرد بوتيك. اون فيت سوفي ما تفهمش, لو شافت سردوك نقز من البركونه ما مسكينه بقرا لها في زرعان. خيره المراه البحبوحه, المراه الحنينه, المراه اللي اون فيت هي الراجل نتاع الدار, على خاطرها كابابليه ورجله وكل شيء. سي فري كو لو رول يعني في راجل, مي تحس رجوليه في وسطها, فهمت. حتى في الواحد تكون تحكي ايه يا عمار عزيزي بارك خلي ادري شنو, فهمت. مسكينه تتقلب تتصرع, تحبسوا فيه برشا, ما تنرفزها برشا, خاطر الكونتراست سي لوتر بو. وبيا بالنسبه لها عقده, خاطر بيا قصه لي باش بواب مع عائله بنت البي معناتها. ونانا قلسم يرحمها شركتها داتها لها بنت خالة درشكون حسيل وقربلة, اللي هي سوس المعالج.
الممثلة الكبيرة اللي مازالت حسب رايي أنا ما بداتش سي جو مي. سوسن معالج تالون كبير ياسر، كاباسيتي تفتق ماهيش عادية المرأة هذيك. وبالنسبة لي أنا مازالت ما بداتش. ما فماش واحد في تونس معالج سوسن معالج، في تونس والجزائر والمغرب سي سور، وفي فرنسا نتاعنا أولادنا وكل شيء، اما راهي مازالت ما بداتش. بالنسبه لسوسن خدمت معها في نسمه زاد وقتها، هي تخدم في السكيتش وون ايتي سور معناها سور دي زاتولي ديكريتور مع بعضنا، اون سكوني معناتها. ومن بعد في البياس بيان سور دورنا برشا سورتو لي بيرسوناج كي تري امبورطون هما كيفاش تبني بيرسوناج. مثلا لا في نتاع البروميير ما عنديش ضحكه الخيره، ما عنديش ضحكه الخيره، ما عنديش بكيه الخيره، ناقصيني برشا حاجات مي او فور ميزور جاو. دونك سيتي فاسيل باش نخدموا كي دخلنا في السيري سيتي فاسيل. بور موني سيتي لو بوين دانتروغاسيون. ربي يستر، فلانه فلتانه فلانه فلتانه فلانه فلتانه، جات موني سوربريز حلوه برشا، سوربريز طياره برشا. من النهار الاول تاك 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 قرات سيناريوهاتها كذا، عطات بروبوزيسيون شويه موديفيكاسيون اي سي سوفي à la perfection, à la perfection. Par rapport les sites comme اللي تخدموا قبل هذايا اولا ديفيرون، ساعه ديكور واحد برتمان ان دو دي زاكتور، معناها رابور اونتر اكتور اول مره باش يتشاف، علاقه بين لي بيرسوناج باش تشاف اول مره. سي فري كو بيات خدمت قبل مي باش تشوفوها ديفيرامون، مي خيره عمرها ما تخدمت، فماش بيرسوناج خير نشوفوه اول مره. وصوفي عمرها ما تخدمت، عمرنا مارينا بيرسوناج نتاع واحده بلونده من فرنسا مهبوله تسكن وحدها وخرجت بهمتها الفوق هكا فوق الطف، ما تخدمش قبل. دونك حاجه جديده.